السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم يونس من قناة يونس جمود. واليوم عندنا حلقة اخرى من حلقات سلسلة شروحات ماين كرافت. واليوم طبعا شفت ليش كثير من الناس ما يعرفون يسوون فاير وورك. اكيد 3/4كم تعرفون والبقية ما يعرفون. واليوم اعلمكم شلون تسوون فاير وورك. اول شي خلنا نطب العالم مالنا. طبعا سويت عالم جديد لان عالم مالي هذا سرفايفل هذاك ما استعمله. اوكي، اول شي نجيب الشوجر. تجيب الشوجر وبعدين تجيب الجم باودر. احيانا جم باودر، اكتب هنا جم باودر اذا ما تعرف مكانه. هذا جم باودر. وبعدين تجيب بون ميل. طبعا البون ميل تستفاد من هذا الشوجر، تسوي يعني من تزرع الشوجر او اي شجرة ينمو بسرعة، تجيب البون ميل تحطه عليه ينمو بسرعة. هذا يفيدك. تجيبه تحلل العظمة مال سكلتون وتجيبه سهلة ما بي شي. هسه تيجي فد مكانك او فد مكان بيشوف هيج نحطها. اهو تطير فد مكان او تمشي فد مكان يعجبك، تسوي متجر او انت ببيتك تجيب هذا تجيب الشجر تحط 3 افقي. 3 افقي لا تغلط، شوف 3 افقي. طالك الورقة البيبر، بس حط البيبر بالكرافتنج تيبل بعد انت ما عليك. بس حط البيبر وجم باودر، يعني حطها بأي وضعية. تحط الجم باودر فوق، البيبر جوا، بيبر فوق، جم باودر جوا، جم باودر فوق. الله شو خربطت. جم باودر فوق، بيبر جوا، وهذا فوق وهذاك جوا، وهذا بصفنك وهذا هناك وهذا هناك وهذا هيج لو هنا. المهم اي شي تسوي يجيك الفاير وورك. وهذا هو الفاير وورك، وراح نشعله بالجدة حتى ما تصدقون. اذا ما تصدقون صدقوني اعرف اتشفط بالحكي هسه، ما اعرف ليش ما غير. بس ان شاء الله من الفيديو الجاي راح يصير حماش. اوكي شباب، هذا كان شرحنا لهذا اليوم. لا تنسوا اللايك والاشتراك، والسلام عليكم.